تصريحات ماكرون البارحة العودة إلى مشروع قانون الهجرة بين تسوية لأجانب وترحيل آخرين. تسريع المسطرة القانونية، استعمال بند 49.3، فقدان الأغلبية بالبرلمان الفرنسي. ما هي آراء الفرنسيون في ماكرون وشخصية ماكرون؟ آراء وتصريحات قاسية وغضب كبير. أضعف شعبية لرئيس فرنسي في التاريخ هو ماكرون. برلمان فرنسي فارغ من محتواه. وداعا لوكالة بول أمبلوا بداية من السنة المقبلة، اسم يتغير وتصاريح مختلفة. كل هذه العناوين إخواني أخواتي والمستجدات أوضحها لكم بعد هذا الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أنتم على قناة خواطر فرنسية ومعكم أخوكم عبد الله. حفظنا وحفظكم الرحمن من كل الفتن ما ظهر منها وما بطن، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد إخواني أخواتي، كما سمعتم في المقدمة هناك مستجدات وطبعا تصريحات لماكرون البارحة بخصوص قانون الهجرة وأيضا مواضيع أخرى، فتابعوني إلى آخر هذا الفيديو للاستفادة. فإن أعجبكم المحتوى لا تبخلوا علي بلايك والاشتراك معي في القناة، وبارك الله فيكم جميعا. إخواني أخواتي، ما زالت أغلبية الشعب الفرنسي غاضب ومنتقد للرئيس الفرنسي ماكرون، حيث أن شعبية ماكرون أصبحت في أدنى الدرجات هزيلة وضعيفة، خاصة بعد فرضه لقانون التقاعد. طبعا هذا القانون يهم العامل والشاب، الصغير والكبير، الطالب والعاطل، المرأة والرجل. كل الشعب الفرنسي معني بقانون التقاعد. لهذا الفرنسيون عبروا عن غضبهم واستيائهم وما زالوا يتظاهرون، عسى أن يرجع ماكرون إلى الوراء ويلغي هذا القانون الذي لا تريده الأغلبية. ففي استطلاع للرأي العام، يعني أن سونداج قامت به قناة تلفزة لأخبار فرنسية، طبعا أكدت أن نسبة 69% من الشعب الفرنسي صرح بأن التصويت على ماكرون للمرة الثانية، يعني السنة الماضية منذ عام الآن، هو خطأ وغلطة في حق فرنسا. ما يقارب 7 فرنسيون من بين 10 غاضبون ويئسون من سياسة ماكرون. غضب وإحباط وانتقادات اتجاه ماكرون مستمرة، وأقلية لا تتعدى 10% هي التي ما زالت تسانده. فيما يخص شخصية ماكرون، 69% من الفرنسيين لا يحبونه، و30% أعلنوا أنهم يحبونه. فنسبة 77% إخواني أخواتي من الشعب الفرنسي ترى أن ماكرون مغرور ومتغطرس. فحسب هذا الاستطلاع لو سونداج أن نسبة 56% من الفرنسيين تساند وتتفهم أعمال السب والشتم في حق الرئيس الفرنسي من طرف متظاهرين. فماكرون إخواني أخواتي حطم الرقم القياسي في ضعف الشعبية اتجاه رئيس فرنسي في التاريخ، وأيضا في استهدافه بالشتائم وسب وعدم احترام لشخصه كرئيس فرنسي. ونسبة 56% من الفرنسيين يرون أنه هو الذي يتسبب في كل مرة في غضب الشعب الفرنسي وانتقاده بسبب سياسته وأيضا طريقة كلامه مع الفرنسيين في كل زياراته في الجهات الفرنسية. بينما إخواني أخواتي نسبة 43% من الفرنسيين يرون أنهم ضد الشتم والسب لرئيس فرنسي، حتى ولو كان هناك غضب واستنكار وانتقادات وعدم اتفاق مع السياسة التي ينهجها. أما ماكرون إخواني أخواتي فهو يؤكد كل مرة، والبارحة كانت في جريدة لو باريزيان، أنه لن يخضع ولن يستسلم أمام الضغوطات في الشارع أو المعارضة
أو النقابات، وأنه سيستمر بتطبيق برنامجه الرئاسي الذي بفضله صوت عليه الفرنسيون دون مارين لوبان حسب قوله. فإخواني أخواتي، السنة الماضية عندما فاز ماكرون للمرة الثانية في الانتخابات الرئاسية، الشعب الفرنسي طبعا لم يصوت عليه بل صوت ضد مارين لوبان. فالقانون المقبل والذي هو تعديل حساس للغاية، طبعا هو قانون وتعديل ضد الهجرة الذي أخر ماكرون مناقشته في البرلمان بسبب الأزمة التي تمر بها فرنسا الآن. فماكرون يعرف جيدا أن التصويت على هذا القانون إخواني أخواتي أيضا سيعرف اضطرابات وطبعا معارضة قوية بالبرلمان، وذلك لعدم حصول الحكومة الفرنسية وماكرون على الأغلبية بالبرلمان. فالسؤال الذي يطرحه الجميع: كيف سيحاول ماكرون تطبيق قانون الهجرة الجديد؟ يجب أن تكون هناك طبعا مساندة من الأحزاب الأخرى، أو يجب على رئيسة حكومة ماكرون إليزابيث بورن استعمال مرة أخرى بند 49.3 بعد قانون التقاعد. فمشروع هذا القانون للهجرة إخواني أخواتي، ماكرون يريد به تسريع مسطرة الطرد والترحيل للأجانب الذين لهم حكم لوكيتيف، الذين ليس لهم أوراق. أيضا ما يحتويه هذا القانون هو في نفس الوقت تسوية لعمال أجانب بدون أوراق الذين يشغلون فيها مهن لا تجد يد عاملة فرنسية أو يد عاملة أجنبية في وضعية قانونية بفرنسا، ما تسمى بالمهن التي عليها ضغط أو ضغوط، قطاع البناء مثلا، المطاعم أو النظافة إلى غير ذلك من القطاعات. فهذه المهن لا يريدها الفرنسيون أو الأجانب الذين لهم أوراق. طبعا فحسب وزارة العمل أن ما يقارب 7000 أجنبي بدون أوراق معني بهذه التسوية. لكن إخواني أخواتي، الجمعيات ترى أن هذا الرقم جد ضعيف، بل العدد هو أكثر من ذلك بكثير. وطبعا المعارضة من حزب اليمين واليمين المتطرف ترفض هذه التسوية المعلن عنها من طرف ماكرون ومن طرف أيضا وزير الداخلية ضغمنة. وبعد الإحباط الذي عرفه البرلمان الفرنسي الأسابيع الماضية بخصوص قانون التقاعد، ماكرون كان في خطابه الأخير إخواني أخواتي قد أشار أنه يريد التصويت على قانون الهجرة ليس مرة واحدة بكل بنوده، لكن كل بند على حدة، لأن مجلس الشيوخ لو سينا الذي أغلبيته نواب من حزب اليمين لي ريبوبليكان قاموا بإضافة بنود أخرى لهذا المشروع، مقابل ذلك مساندة حكومة ماكرون في البرلمان للتصويت على هذا القانون ولتكون لماكرون وحكومة ماكرون أغلبية. لأن إخواني أخواتي، ماكرون وحكومته محتاجين دائما لأصوات اليمين لي ريبوبليكان إن أرادوا الحصول على أغلبية مطلقة والتصويت على أي قانون كان. فكما قلت إخواني أخواتي، مجلس الشيوخ لو سينا أضاف بنود أخرى للتشديد أكثر على المهاجرين، وماكرون كرد على ذلك لأنه لم يعجبه الأمر اقترح التصويت على كل بند وليس على كل القانون كما جرت العادة في البرلمان. فمنذ 3 أيام أحد الأطر الهامة في حزب اليمين التي لها طبعا نفوذ وتأثير على النواب بالبرلمان أكد رفضه لاقتراح ماكرون، إلا أن أذان ماكرون البارحة كانت جد صاغية، والنتيجة أن ماكرون البارحة بسرعة غير رأيه ليقول أن القانون سيصوت عليه
مرة واحدة شاملا وكاملا بكل بنوده، وطبعا حتى الإضافات لحزب اليمين. فالآن تاريخ التصويت على هذا القانون إخواني أخواتي للهجرة هو الذي أصبح موضوع جدل بين وزير داخلية ضغمانة الذي يريد الإسراع للتصويت عليه ورئيسة حكومة إليزابيث بورن التي ترى أن المجتمع الفرنسي محتاج لفترة تهدئة واستراحة بعد قانون التقاعد والأزمة التي يعرفها منذ 3 أشهر. ورئيس فرنسي يؤكد بأن قانون الهجرة الجديد ضروري وعادل، وهذا ما أعاد تأكيده البارحة ماكرون كما كانت تصريحاته بخصوص قانون التقاعد. والبارحة ماكرون لم يستبعد استعمال واللجوء إلى بند 49(3) في حالة عدم توفر الحكومة على أغلبية مطلقة. أما بخصوص تقسيم القانون إلى بنود والتصويت على كل بند، ماكرون برر ذلك بأن تلك الاقتراحات أو الاقتراحات التي أعلن عنها كان الصعب بعد مشاورات مع رئيسة الحكومة والوزراء تطبيقها على أرض الواقع، واتضح أن الأمر سيكون صعب ومرهق. فإخواني أخواتي، مشروع قانون الهجرة قد عرف عدة تأجيلات منذ الصيف الماضي. في الأيام القليلة المقبلة ستكون طبعا حاسمة، حيث أن من المقرر أن رئيسة الحكومة إليزابيث بورن ستقدم خريطة الطريق التشريعية للأشهر المقبلة أو ال3 أشهر المقبلة، كما أشار لذلك ماكرون بعد الغد الأربعاء 26 أبريل. وقانون الهجرة طبعا سيكون من ضمن محتوى هذه الخريطة، ويكون متابع عن قرب من طرف الجهات السياسية لكونه موضوع حساس بعد موضوع التقاعد. أما بخصوص العمل فابتداء من الفاتح جونفي من السنة المقبلة 2024 إخواني أخواتي، وداعا لاسم وكالة بول أمبلوا، فستصبح اسمها أو يصبح اسمها وكالة فرانس ترافاي كما أراد ماكرون وقرر ماكرون. فماكرون يريد عودة أغلب العاطلين إلى العمل حسب دائما تصريحاته، مع أن حسب تقارير الحكومة خاصة وزارة العمل بأن نسبة البطالة قد انخفضت. في نفس الوقت العديد من العاطلين يؤكدون أنهم لا يجدون عمل، وبينما في نفس الوقت أيضا الشركات وأرباب العمل في عدة قطاعات يصرحون أنهم يجدون صعوبات لإيجاد يد عاملة. فالحقيقة إخواني أخواتي بين كل هذه التصريحات أن اسم الوكالة سيتغير السنة المقبلة، أما المضمون فستبقى طبعا كلمات وتصريحات سياسية. الحقيقة أيضا أن وكالة بول أمبلوا قامت بالتشطيب على عشرات الآلاف من العاطلين وإيقاف مستحقات لو شوماج لهؤلاء العاطلين، وإيقاف مساعدة لا اس اس أو لو RSA عليهم، لأن فقط بعضهم لم يجب مثلا على استدعاء هاتفي ان انتروتيان تليفونيك، أو انتهت صلاحية بطاقة إقامته أمام طبعا الصعوبات التي يجدها المهاجرون لتجديد بطاقتهم في لي بريفكتور، أو لم أيضا يتوصل الشخص برسالة إلكترونية على عنوانه الإلكتروني. هذه أسباب أيضا لانخفاض عدد المسجلين في وكالة بول أمبلوا. إخواني أخواتي بهذا القدر أكتفي، أتمنى أنكم استفدتم. إن كانت لكم تعاليق اتركوها لي أسفل هذا الفيديو، وطبعا إن أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوني بالضغط على لايك لكي ينتشر هذا الفيديو وتكون الفائدة عامة. وطبعا أقول لكم كالمعتاد دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.